جيجي جيجي، شايفتك مبسوط. شو اللي بسطك هالقد؟ كثير مبسوط فتفوتة، كثير مبسوط. Enfin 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 لقيت شغل بليق بمقامي وببرستيجي. عن جد جيجي مبروك، قد ايه صار لك عم بتنبش وتبعت سيفيات وتتعذب، عن جد انبسطت لك من كل قلبي. شو هو الشغل؟ جنيناتي، جنيناتي فتفوتة. جنيناتي؟ معقول؟ معقول يا جيجي انت مهندس مخرج من امريكا بتشتغل جنيناتي، شو اللي جابرك؟ يا فتفوتة يا حبيبتي يا جشيمة، انت لو بتسمعي وبتشوفي ال offre اللي عطوني اياه بتقولي لي جيجي بلش هلا شغل، بلش اليوم قبل بكره. شو هو ال offre يا مسيو جنيناتي؟ ال offre هو انه de un سلموني حقلي الموز، de deux قالوا لي كل ما تقطف قرط موز بيطلع لك موزة ببلاش.